شو تريدون تاكلون على الغداء؟ جكليت، حامض حلو، وبيبسي. زنود الست وبقلاوه وليمون، تخبل والله. سنيكرز سيدي، وحامض حلو، وبصل، وثوم. شيبس ليز بالجبن وبيبسي. شنو هو، سجن لو مطعم؟ ما تقول لي؟ نفر كباب. حب الاكل برازيلو مثل الزيتون الاسباني بالزيتون. شو يريد هذا؟ انت اللي سويت. انا احب الفواكه، احب العرموط، برتقال، اناناس، فراولة، فواكه طيبة. انا احب المسقول والحلويات والبقوليات مثل الفلافل، الحمص، فاصوليا، البامية، كل هاي السوالف احبها. عندي حتى كتيب مال طبخ. كذاب.